بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. اليوم راح نكمل أدوية الثعلب. وصلنا عند دواء اسمه الزيكوف سيرب. كمان بتكون من عرق السوس والزنجبيل والكركم. طبعا ممنوع لأقل من سنة. القرحة، مشاكل في المعدة، والضغط والسكر بالحامل والمرضع، إذا ممنوعين على هدول الفئات. يستخدم من سنة إلى 6 سنوات 2.5 مل 3 مرات باليوم. من 6 إلى 12 سنة 5 مل 3 مرات باليوم. أما البالغين 10 مل 3 مرات باليوم. في عندي كمان منه كلوزنجز أقراص لعلاج بحة الصوت والتهاب الحلق. طبعا هو غير آمن، زيكوف غير آمن بكل جميع أشكاله، غير آمن للحامل للمرضع، ومهدئ للسعال الجاف والسعال بالبلغم. نيجي عندي الثايم الزعتر. الزعتر له 3 أسماء تجارية: الميلرايز والميلروزم. طبعا الثايم هو الزعتر، يحتوي على مادة كحول الإيثانول بنسبة 5%. عشان هيك ما بنحب نصرفها لمريض القلب والضغط. ممكن أعطيها لكن بجرعة صغيرة جدا، وإذا كان الضغط مسيطر عليه. بيحتوي على جلوكوز طبعا، لذلك هو غير آمن لمريض السكر والحامل والمرضع. يعني ممكن أعطيه كمان للحامل لكن بجرعة صغيرة ولفترة قصيرة. ممنوع لمرضى الربو. ليش؟ بسبب مادة الزعتر ممكن تهيج للسعال أكثر. ومش ممنوع، لا يفضل أن نعطيه لأنه بسبب لي السعال أكثر. جرعته الثايم من 2 إلى 6 سنوات 2.5 مل إلى 5 مل 3 مرات باليوم. أما 6 إلى 12 سنة 7 مل 3 مرات باليوم. أما البالغين 10 مل إلى 15 مل 3 مرات باليوم. هلا عندي الثايم الزعتر محطوط مع نبتة ثانية اللي هي الايفي اللبلاب. في عندي شكلين دواء: التايفي والاكزايم. طبعا الزعتر حكينا ما بنحب نعطيه لمرضى الربو. الحامل المرضى يفضل استشارة الدكتور، بيكون مكتوب عليه شوجر فري والكحول فري، عشان هيك ممكن نعطيه او بيكون آمن لمريض الضغط والسكري. بالآثار الجانبية ممكن يسبب لي حساسية ومشاكل بالجهاز الهضمي. أغلب الأدوية الثعلب ممكن تسبب مشاكل بالجهاز الهضمي. أقل من عمر 2 يفضل استشارة الطبيب. بالعادة الطبيب يعطيهم 2.5 مل، نص ملعقة صغيرة مرتين باليوم. الجرعة من 2 ل5 سنوات ممكن نعطيه 2.5 مل 3 مرات باليوم. من 5 سنوات ل 12 سنة 5 مل 3 مرات باليوم. أما البالغين 10 مل 3 مرات باليوم. هلا حاطين الثايم مع الايفي مع الليكوريش اللي هو عرق السوس، والزعتر واللبلاب. في دواء اسمه او شراب الديلاميك. طبعا في زعتر ما بنحب نعطيه لمرضى الربو، لانه الليكوريش في عرق سوس ما بنحب نعطيه لانه بيرفع الضغط. لا يفضل لمرضى الضغط والقلب ولا للحامل والمرضع. حتى النساء اللي بياخذوا حبوب منع الحمل الهرمونيه اصلا هي الحبوب في منهم ترفع الضغط، وهو كمان في ليكوريش، فاذا ما بنحب نعطيهم اياه. وبتاخد من عمر 4 سنوات فما فوق. بما انه لا يستخدم مع مدرات البول بحذر مع مرضى القرحة. يخفف من اعراض البرد والرشح والانفلونزا. مكتوب عليه شوجر فري، امن لمريض السكري. هو ممكن يكون مكتوب عليه الكحول فري، بس بسبب مادة الليكوريش هي اللي بترفع الضغط يعني. طبعا زي ما حكينا ممكن يستخدم كطارد للبلغم ودب للبلغم ولا للكحة الجافة. هلا جرعته من 4 إلى 5 سنوات بنعطى 3 مل مرتين باليوم. من 6 إلى 12 سنة 4 مل مرتين باليوم. أما البالغين 5 مل مرتين إلى 3 مرات باليوم. 3 مل يعني نحكي له 2.5، 4 مل نحكي له 5 مل، هيك يعني تسهيلا. هسه عندي الثايم الزعتر مع زهرة الربيع المسائية. زي في دواء اسمه البرونشيكام والبرونك. الآثار الجانبية: حساسية، مشاكل بالجهاز الهضمي مثل تهيج القولون. إذا أي شخص عنده مشاكل مثل القولون ما بنحب نعطيه. عدم تناوله من قبل الأشخاص المصابين بالالتهابات في الجهاز الهضمي أو اضطرابات أو مشاكل بالغدة الدرقية. طبعا هو غير آمن للحامل والمرضى. في 5% من الكحول، عشان هيك ما بنفضل لمرضى الضغط والقلب، ولا يعطى لمريض الربو. وبيحتوي على إيثانول والسكروز. إيثانول ممنوع لمريض الضغط، سكروز ممنوع لمريض السكر. يعطى من عمر 4 سنوات فما فوق.
إذا من 4 ل 12 سنة بعطيه 2.5 مل إلى 5 مل 3 مرات باليوم. أما البالغين 10 مل 3 مرات في اليوم. آخر تركيبة اللي هي فيها يانسون أو روزماري، إكليل الجبل، وعرق السوس، وزهرة ربيع المسائية، والثايم. كمان فيها سوربيتول محلي صناعي، وفيها صوديوم، وفيها سكروز، وفيها جليسرين. اللي هو في الدواء المشهور هو البرون كير. البرون كير بما أنه فيها عرق سوس، إذا لا ينصح لمريض الضغط أو القلب لأنه بيرفع الضغط، أو أي عملية جراحية قبل أسبوعين لازم يكون متوقفينه. أما الآثار الجانبية مشاكل الجهاز الهضمي مثل الإسهال بسبب مادة السوربيتول والغثيان والحكة والطفح الجلدي. بعد الطعام هو مكتوب عليه فري الكحول، صح هو ما في كحول، يعني ممكن يكون آمن، بس موجود فيه صوديوم بنزوات يعني برفع الضغط، أما موجود فيه الليكروش. تمام. عرق السوس يأخذ بعد الطعام، والحامل المرضع حسب استشارة الطبيب. يعتبر مذيب للبلغم. اليانسون بجرعات علاجية ممكن يسبب سمية على الكبد، أما اليانسون زيادته قد تكون مجهضة. لا تعطى لمريض الضغط بالجرعات العالية، ممكن نعطيه بس بجرعة صغيرة. لا تستخدم بكثرة للحامل بسبب يحتوي على اليانسون. اليانسون زيادة قد تكون مجهضة. طبعا الدكاترة بيعتبروه هيك برونكير يعني آمن، يعني هو ممكن أعتبره إنه غير آمن بسبب اليانسون نفسه بيعتبر مادة إجهاض. جرعاته بنعطى من عمر 2 ل5 سنوات 2.5 مل 3 مرات باليوم. من 5 ل 12 سنة 5 مل 3 مرات باليوم. البالغين 10 ل 15 من 3 إلى 4 مرات باليوم. وهيك بنكون خلصنا أدوية السعلة. إن شاء الله بنبلش بمضادات التحسس. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وبتمنى لكم كل التوفيق وشكرا.